اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وأكرم نزله، اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وذرية خيرا من ذريته، اللهم انقله من ضيق اللحود ومن مراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود، اللهم نور له قبره وآنس وحشته ووسع مدخله، لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم.